بعد ما كنت في الصباح مسالي، جبت شي وراق اللي غيخصوني لواحد الصفيره، بقيت تنتريتيهم كاملهم باش ما تخصني حتى شي ورقه. صون عليا التليفون، هضرت مع السيد، قال لي اجي راه وصلتك واحد البرية. جمعت الوقفة ومشيت عنده، راكم عارفين راه الفلوس هادو. Yes، ما عرفتش تشوف ولا ما تشوفش. المهم الدراري جانا برية اللي قلت لكم، برية طلعت سنسه الدراري شحال هادي، وانا كنت نتسنى الدراري بالرجل، كنت نتسنى حيت دفعت لهم المرة الاولى المرة الثانية، اخر مرة صدقت توصلت بها الدراري هي هادي. دابا البينكا غتدخل، دابا غنخدموها على اليوتيوب على الجهد، كاين غير السفر، كاين غير الفيديوهات ناضيين، شي حاجة الهربه الدراري بالرجوله. دابا حنا نمشيو ندخلو هادشي بعدا، نقادو la chaîne هي الاولى باش نجمعو الباليزه ديالنا.